كيفكن أصدقائي؟ أهلا وسهلا فيكم بقناة Medical Geniuses. كالعادة رح نبدأ بفقرة Do you know؟ يستمر نمو الأنف والأذنان عند الإنسان خلال حياته كلها. غالبا ما نشعر بالانتعاش واليقظة بعد أن نتثاءب، ومنتساءل إذا كان التثاؤب معدي أو لا. بفيديو اليوم رح نعرف شو يعني التثاؤب وما هي أسبابه وكيف يمكن تقليله. التثاؤب عمل لا إرادي، الهدف منه ملء الرئتين بالهواء إلى أقصى حد. للقيام به يفتح الشخص فمه بشدة لدرجة يكون فيها حجم فتحة البلعوم أكبر ب4 مرات من حجمها في الأوقات العادية، ويستمر التثاؤب لحوالي 6 ثواني تتقلص فيها عضلات الوجه والرقبة، ويصاحبهما إغلاق للعينين. خلال ذلك الوقت تتوقف جميع المعلومات الحسية لفترة من الزمن تكفي لعزل الشخص عن عالمه تبعا لمدة التثاؤب. أسباب التثاؤب: تنظيم درجة حرارة الدماغ، حيث التثاؤب يهدف إلى تبريد السوائل في الدماغ. الصداع النصفي: يرتبط الصداع النصفي بتجلط الدم في الدماغ، ومن هنا فإن التثاؤب وتبريد الدماغ يحافظ على الدماغ من التجلطات. وأخيرا الكسل، فأحيانا ينبع التثاؤب من حاجة الجسم والدماغ إلى إيقاظ نفسه. تدفق الهواء والأكسجين يؤدي إلى تمدد الرئتين وتأثر عضلات الجسم بهذا التمدد، بالإضافة إلى تدفق الدم إلى الدماغ مما يجعله أكثر يقظة. علاج التثاؤب: برد نفسك. في حال كان الدماغ يحتاج إلى تنفس الهواء البارد من الفم، فلا بد لتناول حبة من البوظة أن يكون أمرا مفيدا فعلا، أو تناول وجبة باردة، أو حافظ على بقائك في بيئة وجو لطيفين. تنفس بعمق. مارس تمارين التنفس العميق من أنفك، هذا سيجعل جسمك متنبها أكثر ودماغك أيضا، حيث أكدت إحدى الدراسات أن التنفس الأنفي العميق ساهم في خفض عدد مرات التثاؤب. كن نشطا. حافظ على يقظة جسمك ونشاطه، سواء كان ذلك بممارسة الرياضة أو حتى باختيار نظام الحياة النشيط، كاستبدال المصعد بالدراج واستبدال السيارة بالمواصلات العامة. عدل نومك. في حال كان التثاؤب بسبب النعاس، فيمكنك تعديل دورة النوم الخاصة بك. هل يمكن أن يكون خطيراً؟ بالفعل، على الرغم من أن تصرف التثاؤب قد يبدو أمراً مفروغاً منه، إلا أنه أحياناً قد يكون أمراً خطيراً على الصحة. في حال زاد معدل التثاؤب لديكم بشكل ملحوظ، هذا قد يدل على وجود خلل في العصب المبهم الذي يؤثر بدوره على الأمعاء، اضطرابات النوم، والنوبات القلبية. لذا في حال لاحظت أن وتيرة تثاؤبك آخذة بالازدياد بشكل ملحوظ، عليك بمراجعة طبيبك بالحال. وهيك بيكون خلص فيديو اليوم، وإن شاء الله تكونوا استفدتوا. وطبعا لا تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، وتخلوا رفقاتكم يشتركوا بالقناة حتى تعمل فائدة على الجميع. سلام أصدقائي، بنشوفكم بفيديو جديد.